La famille. Hello. Bonjour. Bonjour. يلا وصلنا لاسال وراه كاين هشام كيتسناني لداخل. تعطلت عليه شويه بواحد 45 دقيقه كومين 45 دقيقه قول ساعه ديال ما كان هو كيتسناني. غنهبطوا غنبدلوا حوايجنا وغادي نترينيو ان شاء الله. السيونس ديالك عندك اليوم؟ يلا لي زيكزارسيس الاولين. وي يلا عطاك. يلا غادي نجربوا. تسنى ردي واحد لا ماشي قبل ما خويا احنا خدامين هنا. حنا اش كنديرو كنلعبو انا راه اتاكيو. بروميي اكزرسيس روينغ ديبار باش تخدم كرون دورسال ديال الظهر. دونك غادي نمشيو على 4 دي سيري. غادي نزيدو في لا شارج 15 You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Deuxième exercice, rowing. La poulie basse. تقدر تخدمو بليزاتير ولا تخدمو بلا بولي pour plus de stabilité. الظهر ديالك كيبقى ديما ستابل باش ما تلاقاش. اون فوا تسالي باليمنيه تبدا بليسليه 4 سيري. ندير 4 لي ريبيتيسيون 12 لي ريبيتيسيون كاملين. اون فوا تتوصل تتبلوكي واحد 1 سكوند باش كونتراكتي الميسكل او ماكسيموم ان تو رولاج. Or will you fucking fight back? C'est, on attaque troisième exercice. غادي تخدم دابا سولفي تير. غير ما غاديش تحط لافا باش يبقى ديما الميسكل سو طونسيون، لومبير يبقى ديما سو طونسيون. دونك سولفي تير غتمشي على واحد 4 سيري عاوتاني ديما 12 ريبيتيسيون. وشاك فوا تكون الفوق تسكويزي واحد شويه. دير تصافيق هادي راه ماشي ديال لا غريب. سير. Not that great, man, stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. كي شفتو لابا كاع ما تتحط ميم با ما تتحطش حتى في هاد النيفو باش كيما يبقى الميسكل سو طونسيون لومبير ديالك. بيان جوي. زيد اونكور زيد تدبي معاه. انتي اللي عذبتيها ماشي اللي عذباتك. نوبلي با لا سانتور. واي زواق. وصل لا سيونس شنو عندك؟ شنو تاخذ؟ وصل لا سيونس بي سي ا شحال من غرام عندك هنا؟ عندي 15 غرام. 15 غرام مون انترا. دونك لي بيسا كاين اللي كيفضلهم ياخذوهم من بعد مي دو بريفيرونس خذوهم غبا وخذوهم بوندون. ولكن مع نوضينا ما كيدوزوش ليا حتى قسم. الله الا حشومه عليك. اي شنو هي هادي؟ البي سي هو كيشفر لي انت كتشفر لي. هذا باش شي حلوه. علاش كيشفر؟ ملي كيجيني انرجي انا باش واعره بنينه شي جينا شي ديال العنيبه. نقول والله ديك الشيء فكرت راسي ماشي واعر. شنو عليك اصاحبي؟ انا باقي غنصلي وهذا تعطيني العنبه. انا خويا يلا حنا خليها هي تكمل الدار ديالها. يلا حنا نكملوا الباك. شوف الباك ويلي تبارك ويلي نتعلم كيفاش تقول حيد عليا. كاتريام اكزرسيس غادي نمشيو عاوتاني ديما غنخدمو نفوكسيو على ليبيسور ديال الظهر. غادي نحاولو نخدمو لي بوين فيبل بعدا نفوكس عليهم. دونك كيف تشوفوا ديما كيبقى في لو نيفو ديال لي جونو ديالك با بلوس. تطلع حتى جهتك هذيك شويه. تحاول تبلوكي واحد شويه فاش تكون الفوق بور كونتراكتي الميسك مزيان. واحد الثانيه كيف تو لي زيكزارسيس 4 سيري كيف ديما 12 وغادي وتزيد في لا شارج.
شاد العرق هذا شاد هاد لافين هادي عرفتي ديالاش ديزيسبوار هي لا فين دي ديزيسبوار ديال التكافيس عجبت بقات لك اون سيري غتنزلي عليها دابا ماشي شغلي مزيان غتنزلي عليها دابا لا تورا انكور بلوس اونفي دو فومير الا شلوبتي تنزلي عليها دابا مزيان لا ديرنيير سيري دابا هي اللي بقات مزال سير دونك ديرني اكزارسيس غادي نمشيو على تيراج غتخدم لارج بلو لارج بوسيبل نخرجوا والديه هاد الظهر هذا حتى هو فوالا بيان زيد دونك 4 سيري كاملين 12 ريبيتيسيون Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? ساليتي كارجو صافي فقعتي شاد الظهر خرجتيه كارجو دابا يلا دابا tu peux boire فين قعدتك هاي tu mérites rafraîchis-toi خلي لك باقي عندك كارجو شي الحسابات اللي تنضربو حنا باش ما تخفيش شي تما يلا غنشوفو الدار غنشوف الدار لا الدار ما كاينش دار غتشوف شي حاجه ما كايناش Céline le dos, très bonne séance. D'abord, un 20 minutes de cardio, post-training. So I strum that guitar every day. Found the passion for music never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity depended on being راه هو كيشرب الهوي ديالو كيتسناش مون بالي كويا حنا راه كنتسناو النهار ديال الفخاد حنا كنخدمو جوج مرات في السيمانه كتخدمو مره في الشهر انت تعال عين تبارك الحمد لله الحمد لله يلا شنو عندك بريزونطون الغوبا ديالك واش فهمت بريزونط شتي كي داير شوف اخويا شوف مونتين شوف الناس اللي كياكلوا جا بصح ناري فتا بصله عرفتي هاد البلاط ديالك شي الصومال اللي بقى يشاط اليوم يديروه في الثلاجه ويديروه في تنزانيا دايره 5 كيلو ديال الكفته شحال ديال الكفته هادشي هي نوضي نشوف قلت ليه بريز دو ماز قطعه حلوه 200 غرام ديال الدجاج بصله اناناس واحد شويه صوص بلونش كويز ديال الماء بيان فريكس في ميزون ان فيغ دو في ميزون لا سونس ديال اليوم اللي مشات عليها دونك خدمات لو دو ديالها حاولنا نمشيو على لي بوين فيبل ديالها خدمنا شويه بلوس ليبيسور ديال الدار على لا لارجور كيف غادي تشوفوا غادي نمشيو على ان بتي بروغرام اون فوا تغاترابي لي بوين فيبل اون فوا بعدا تعمر عاوتاني انكور بلوس لا ماس ميسكولار ديك الساعه غادي نقدروا نفينيو باش كل عضله تبان في بلاصتها تكون لا ديكوب مزيان بين اللور ديال الكتفه ديال الكتاف مع الظهر ديالها ديجا عندها لا لارجور كاينه ما كاين ما عندك ما تقول ليبيسور حتى هي كاينه مي غنخدموا عليها ان بو بلوس اي فوالا دونك هادشي اللي مشات عليه هاد لا سيونس 5 اكزرسيس دو لارجور دو ريبيسور واحد سولفي تير باش تخدم لومبير ديالها افيك سا كيف ديما الكارديو وعلاش كارديو على فان فيو تتخوي ستوك الجلوكوجين ديالك ديك الساعه تا بلوس دو شانس انك تجيب لينيرجي ديالك من لا غريس وهذا هو الهدف ديال الكارديو دونك مع هادشي فيو كو اليوم مشيت معاه بور لا سيونس ديالها باسكو متنتينيوش اكزاكتومون شي كيتيني في المول شي كيتيني في اونفا دونك اليوم مشيت معاه باش نتبع مع لا سيونس اون بارلون دو سا كيف قلنا لكم سور انستغرام دونك كاينين دي كوتشينغ اللي تنديرو اكطوالمون خوا عندنا دو بلاص بور لي كوتشينغ دونك وصلوني لي ميساج راني ديجا تنقلب على الناس حنا تنحاولوا نمشيو على ان جروب يكون صغير وي ان جروب يكون صغير داكور 10 بيرسون علاش باسكو سا نو دوموند بزاف ديال الخدمه راه سي با ان بروغرام اللي غادي نصوب وتصوب هي وتمشي تعطي صحاب لا ماس كاملين نفس البروغرام صحاب لاسيج كاملين نفس البروغرام لا سي ان بروغرام بيرسوناليزي افيك ان سويفي افيك دي بيلون كل سيمانه دونك
كل واحد تصوب لي بروغرام ديالو، باش كل واحد تصوب لي بروغرام ديال الماكله لونطرينمون خصك واحد نهار ونص ولا يومين ديال الخدمه في كل واحد. دونك ها علاش حتى 72 اور ديال الخدمه فوالا سا دوموند بزاف ديال الوقت. داكور عند كل واحد تصوب لي بروغرام ديالو. اي اون بلوس دو سا كل سيمانه تنشوفوا البيلون، وفي داك البيلون حنا تنديروا تنشوفوا واش مازال خصنا نزيدوا شي حاجه ولا نقصوا شي حاجه، واش نبدلوا لي زونطرينمون ولا نخليو داكشي، تنشوفوا على حسب البروغريسيون ديال اي واحد. دونك اللي يحتاج شي كوتشينغ اوم يتصل بيا، اللي يحتاج شي كوتشينغ فام يتصل بمجده. دونك ما عليكم غير تدخلوا انستغرام تصيفطوا ميساج افيك الميل ديالكم اي سورتو اتصل تعيط يعطيك نمرة التليفون افيك وصافي هي اللي بقات. دونك ما عليك غير تعطيني الميل، تخلي الميل ديالك الله يسهل تقلب على خدمه، تخلي الميل ديالك اي تعطيني لوبجيكتيف باش نعرفوا مع اينا جروب نحطوكم صحاب بريزومونس ولا صحاب لاصيج. حنا اون سورغانيز بحال هكا. كاين ماتيان فوالا ماتيان لايف ستايل اللي بغى يطلع فورما ديال البحر حتى هي، اي كاين لاسيش اي كاين ماتيان بريز دو ماس بريز دو فوليوم حتى هو، اي بريباراسيون كومبيتيسيون كيف متبعين لها هي وكيف تشوف. زعما هو باز ليه اونتر لي كوتشينغ لي مونتاج ولو كوتشينغ ديالي انا ولي مونتاج ديالها هي. شوف شي لا كاميرا تطفى. دونك غادي نخليكم هنا. ميرسي انكم تبعتوا ليبيزود ديالها. انت اللي دوي الفلوق ديالك. ميرسي انكم تبعتوا ليبيزود ديالنا، وغدا ان شاء الله انت الا عندك ابيزود غدا ان شاء الله لي جومب غدا غادي يخدم رجلين، وكيف ما كتعرفوا البنت كيخاف من الرجلين. واي الا ما كانش كيخلعوك رجلين ياك ما بغيتي تخدمهم عاد تضحك. علاش عطيوني 2 مرات في السيمانه؟ شنو علاش عطيوني 2 مرات في السيمانه؟ ايوا انت طالع كومبيتيسيون ماشي انا. ايوا مره ما كاينش مره واحده عطيت لكم 2 فوا. عجبتك لا فيديو بارطاج ان بتي بوز بلو كيف ديما، et je vous dis à très bientôt, on vous dit à très bientôt inchallah pour un nouvel épisode.